السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة أم الوردات. هذا c'est mon premier vidéo، ان شاء الله يعجبكم. Bon، اليوم راني حندير لكم les gaufres، هما يشبهوا les gaufres، على هذاك اللي سميتهم انايا les gaufres. نبداو بالمقادير، بسم الله. عندنا 125 غرام تاع مارغرين طرية molle، عندنا نصف ملعقة اكل تاع سكر ناعم اللي هو سكر glacé، عندنا ملعقة اكل تاع النشا مايزينا كما نعرفوها احنا بالمايزينا، عندنا حبه بيض، عندنا نصف ملعقة قهوة تاع خميره كيميائيه، عندنا la vanille، عندنا عسل، وعندنا كاوكاو للتزيين، وعندنا بطبيعة الحال الفرينه. نعاود المقادير en français parce que كاين بزاف ناس اللي طلبوا من عندي les ingrédients en français. نبداو. اليوم راني حندير لكم les gaufres. Les ingrédients هما 125 grammes de beurre ramolli ou bien molle, une demi-cuillère à soupe de sucre glace, une cuillère à soupe de maïzena ou bien l'amidon, on a le sucre vanillé, on a un œuf, une demi-cuillère à café de levure chimique, du miel et du cacahuète pour le décor. On peut remplacer les cacahuètes par les amandes ou bien le pistache ou n'importe quel fruit sec. Et bien sûr la farine. بسم الله، نبدأ على بركة الله. نديرو مارغرين، une demi cuillère، une demi يعني مغرف، ملعقة مش معمره تاع سكر glacé. عندنا la vanille، عندنا la vanille. انا نبغي la vanille، تعطي l'arôme، تعطي ريحه زينه. نديرو كلش في بعضه. نديرو الحبة تاع البيض ونديرو الملعقه تاع الاكل تاع المايزينا. دركا نبداو خلطوا مليح كما راكم تشوفوا. يعني انا هنا درت لكم عبر صغير، نتوما اللي يبغي يزيد la quantité يضاعف المقادير. كما نقولوا 125 غرام ترجع يا اما 250 غرام يا اما 500 غرام وهكذا. البيض ثاني نزيدو، السكر، la levure ثاني نزيدو وهكذا. انا درت لكم عبر صغير غير باه تشوفوه. خلطوا مليح الزبدة مع المارغرين مع السكر مع البيض مع la vanille. دوكا نبداو نديرو في la farine. نص ملعقة تاع قهوة تاع خميره، Bon، درنا الفرينة حسب الحاجه. ها هي la pâte، راكم تشوفوا فيها هاي طرية ماشي يابسه، تكون كيما تاع les sablés ولا شوية شاده روحها على les sablés شوية un petit peu. Bon، انا نسيت في الاول ما قلت لكمش على ال moule اللي نخدم به. ال moule اللي نخدم به هذا هو ال moule، راه كاين في الاسواق وبثمن معقول، بحال اللي ماهوش وموجود، ماهوش تاع اللي ما ينصابش. Bon، نفهمكم، انا هنايا نخدم بهذا le gabarit اللي عنده الطابع تاع le cœur، le cœur كبير ويجي على حساب هذا، يخدم ب le cœur هذاك تاع الطابع normal. اللي ما عندوش يخدم un gabarit. انا personnellement ما عنديش un cœur كبير اللي يجي يولم هذا العبر. Alors غنخدم un gabarit، نقبضو un carton، نديسينو على حساب هذا باش نخدمو به. Bon، هنا نحلو العجينه. درت la farine، je remets mon plan de travail. نحلوهاش رقيقه، خاطرش رقيقه ما تجيش شباب. كي يكون رقيق الحبة تاع ال gaufre، كي تكون رقيقه ما تجيش شابه، لازم نديروها خشينه واحد un demi centimètre هكذاك ولا شوية un peu plus. Bon، هنا راني حليت العجينة تاعي، اني عندي سنيوه هنا درت فيها الفرينة باش نحط فيها الحبات اللي نقطعهم ونحطهم هنايا. Sinon الا كان عندك quantité كبيرة ديري الفرينة في الطابله وتحطي الحبة تاعك في الفرينة normal. نبداو، بسم الله، هكذا. وتقلعي هكذا. Bon، عاود نرجع لهنا لكم. Donc هنا رايحين نطيبو هذوك les gaufres تاعنا. ال moule هنا، premièrement ال moule لازم يسخن مليح، نسخنو ال moule مليح. Des fois كي تكوني تقطعي في، كي تكون quantité قليله وتكوني تقطعي في الحب فما ديريه يسخن، sinon كملي كاع الحب تاعك normal، ديريه في سنيوه كيما راني دايرة انايا وبداي طيبي. Bon، قلنا يسخن مليح à l'avance. هنا راني دايرة exprès لكم حاجه، هنا راني دايرة هذه قدره، راني دايرة فيها الماء عادي، juste اني دايرة هذه قدره على جال باش نحل هذا. Des fois je suis obligée نحلو ونخليه، des fois يكون من الفوق يحمر بالخف ومن تحت يكون مازال. على هذاك اللي درت هذه قدره باه تشد لي هذا، باه تشدو لي ما يطيحش. Bon، ونبدا دركا، بسم الله. شوفوا كيفاش نحط الحب. والغاز يكون ناقص، ما يكونش الغاز قوي، النار ما تكونش قويه، ونحكم هكا بتشليقه، نزير، نضغط على ال moule bien ونقلب، راكم تشوفوا، ونتركو نخليه يطيب. راكم تشوفوا، ولازم نخليه هكذا باش يحكموا مليح هذوك اللي يدخلوا يحكم فيه. Par exemple كيما هنايا ها محمر اللي من الفوق، انا مانيش باغية يجي حمر اكثر من هكذا، هكذا c'est bon. Donc شتا ندير؟ راني حليت وطليت شتو هنا c'est bon، عجبتني هذه la couleur. درك نحل باه نخليه يحمر لي من تحت، من تحت par exemple مازال نحل هذا ونخليه يحمر لي من تحت، بصح chaque fois نطلو عليهم، خاطرش هذا كي يسخن شغل بالخف يولي يطيب. هنا بالموس نحكم هكذا باش نقلعهم facilement. انا عاود نرجع لكم من بعد ما طيبناه. دركا لازم نقلعو هذو les côtés، يجوا فيه الحواشي، راكم تشوفوا فيهم محروقين parce que c'est normal، كانوا على النار. هذو لازم نقلعوهم درك غير هكا كي يبرد. بصح انا bon، راني موالفه نخدمو normal، بصح نتوما كي ديروه خلوه يبرد باش تقلعوا هذو les côtés، هذو الحواشي، حنا نسموهم الحواشي، وغير بالعقليه parce que sinon تكسر لك الحبه. غير هكذا، غير بشويه، sinon الحبة تكسر. même كي نجو نعسلوه، même في التعسال ثاني ما نعسلوهش وهو سخون، لازم نخلوه يبرد bien باش نعسلوه. نسخنو العسل يكون دافي ونعسلوه، خاطرش الا كان سخون نديروه في العسل، c'est bon، ما تبقى حتى حبه. Bon، بعد ما عسلناهم عندنا في les caissettes، نرجعو للتزيين. التزيين كما قلنا من قبل، كاوكاو، لوز، pistache، اي فاكهة جافة انت والمقدور تاعك. هذه هي الطريقة تاع الكاوكاو، هكذا ما نديروش بزاف هكذا. تقولوش باللي الكاوكاو درق ما بي زعما درك كاع الديكور تاع الحبه. دوك الكاوكاو كي يشرب العسل يدخل bien فيه هذوك les trous هذوك، وتولي الحبة تبان normale. انا كملت la recette تاعي. هذو هما les gaufres، جربوهم وما تندموش، صدقوني، خفاف وبنان ويمشوا بزاف مع لاتاي، مع دوك راهي مناسبات. نتوما ما عليكم غير تشتركوا في قناتي، ديروا les j'aime، وما تنساوش تبارطاجوا cette vidéo.